السلام عليكم ومرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير كامل غاية. اليوم جبت لكم هذه الوصفة تاع البغرير، حل بغرير جا الله الله عليه ما شاء الله. راكم تشوفوا هنايا شنو مثقب هذا البغرير اللي يخدم خفه. هنايا عندنا الملح وعندنا 3 كيسان تاع السميد الرطب كامل، درت 3 كيسان هاودي عبرتهم قدامكم، وهذا الكاس الزاوج، وعاودوك نزيدو الكاس الثالث. غربلتهم، دائما نغربلو الصوالح تاعنا. هنايا عندي الخماره، معلقه تاع خمارة كبيرة، وعندي معلقه تاع السكر كبيرة. ودروك عاود نزيد la vanille. البغرير كي تزيدو فيه la vanille تجي ال goût تاعه شباب، خير من اللي ما ديروش la vanille تقعد غير ال goût تاع السميد وكاع. سما انا toujours نبغي نزيد la vanille. وهنا نخلطهم شوية باش يدخلوا المكونات مع بعضهم بعض. ودروك عاود نزيد الماء. انا هذا الماء درته دافي، كنت خلطته déjà، ودروك ندير به directement. هنايا درت 4 كيسان، سما هذا الكاس الاول وهذا الكاس الزاوج وعاود كاس الثالث. دروك نبدا نخلط ونزيد، نخلط ونشو. هذاك الكاس الثالث درته والرابع خليته قدامي. دروك كي خلطت هادو بانت لي بلي خصه الماء. هي ما خصش يجي العجين تاعكم ثقيل بزاف، وما يخصش يجي جاري بزاف، سما يجي normal moyen. هاد البغرير انا ما درت فيه لا فرينه لا والو، انا ما بغيتش البغرير اللي يجي فيه الفرينة، درته كامل بالسميد. دروك خلطته بال fouet، عاود نديره بال mixeur، درته 5 دقائق بال mixeur. شوفوا غير هكذا بلا ما نزيد له الخماره la levure chimique ولا راه يدير هاد المبابل. دروك درت له 1.5 تاع الخماره تاع الكاطو، خميره كيميائية، درت له 1.5، غربلتهم وزدتهم معاه. وفي التالي من بعديها ندير الخل، نخلطهم دروك. شو كي نخلطهم تشوفوهم بداو يتفاعلوا، تحسوها راه تتفاعلك وتشوفوا. دروك نخلطهم 5 دقائق بال mixeur حتى يتخلطوا غاية. ولا اللي عندها الروبو دير في الروبو. هنايا زدت معلقه خل كبيرة وخلطتها وخليتها تريح. اخر ما خليتهاش تريح، même pas جيت نطم الصوالح اللي درت بيهم وكاع، درت المقله تسخن وبديت directement بها. انا هنايا المقله نمسحها بالزيت، نخاف الا تلصق لي ولا toujours ندير هنايا شوية نمسحها بالزيت. هناك شوية حسيته ما قنعنيش هذاك الزيت، يا عاودت شوية هذا كبيت شوية ومسحتها بالاخر. شوفوا هنايا directement بدي يتنبل لكم، بدي يتثقب، يجي ما شاء الله ويجي خفيف وبنين. ماذا بيا تجربوه، يعجبكم، راني sûre يعجبكم. ولا يعجبكم الوصفات تاوعي ما تنساوش باش ديروا les j'aime و abonner. نفرح بزاف كي نشوف les j'aime و les abonnés و les commentaires. والله نفرح بزاف ب les commentaires، و surtout les commentaires الملاح. ما انا les commentaires السلبيين ما عنديش بزاف، ما نحسبهمش كامل، parce que déjà راني عادة كي بديت القناة تاعي وبزاف ناس كالي قالت لي واحدة على la foire وكاع. La foire راني مازال ما حلت، la foire مازال ما حلت حتى الغدا، واليوم في العشية ولا غدا تحل la foire. كي هذا نمشي ندير في la foire، نمشي نصور في la foire ان شاء الله. شوفوا هنايا انايا البغرير نطيبه من الفوق من التحت. لا غالب ما قدش ناكله غير على جهة، لازم نطيبه من زوج جوايه، وكل واحد وكيفاش كما يبغي. المهم شفتوا جا كامل مثقب، كامل البغرير تاعكم يجيكم مثقب بلا ما تخمروا بلا والو، directement كي تكملوا تخلطوا كلشي directement ديروه يطيب. هنايا هاودا البغرير تاعنا كيفاش جا ما شاء الله يستاهل كامل فمكم. وماذا بيا تكونوا كراكم كامل قدامي كامل ندوقكم ماكله تاعي. بقى لي نقول لكم على خير، تهلاو في ريسانكم.